السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم جيت نصور لكم واحد ترونسبور سميتو ترونسبور دعاء. المهم تما كيتعاملو مع كارفور ماركت. لادريس ديالهم سي لوتيسمون نيميرو 409، لو نيميرو 409 لوتيسمون ارشاد ارشاد اكس تي ما عرفتش شنو هي قنيطره. لو تليفون ديالهم ما باينش كله. المهم تيبدا ب 0537 38 54 80 شي حاجه. المهم تيليفريو ليهم شي حاجه، جو اتوندر ان بو نشوف اش غادي يليفرو ليهم. هما تيليفريوهم دير ليهم ليفريزون، نحاول نعرف النوع ديال لا ليفريزون لي تيليفريوهم. Je n'arrive pas à voir, mais tout ce que je sais, ce sont des produits frais. Vous tiens des rayons frais, des cônes du yaourt, du beurre, du fromage, quelque chose comme ça. Mais si vous voulez, dites-nous. Voyez la vidéo, mon frère.